Déjà مصيفطين ليا ميساجات، يعاودوا يخلوا ميساجات. راه في هذا الاسبوع، في هاد 3 jours ان شاء الله غادي تكون السلعة ان شاء الله. مفاجاة الاخرى شنو هي في ال giveaway؟ الدراري، قررت ندير واحد ال giveaway ديال عطور، راه ماشي غير شفوي ولا داوي خاوي ولا شي حاجه، باش ما يقولوش الناس انني غير داوي هكاك وصافي. لا الخوت، رجعنا لكم بواحد ال giveaway. اول حاجه، الناس اللي كانت دارت في هاد الشهرين اللي دازوا، دارت دوزات les commandes بزاف، غادي نصيفط لهم parfum بمناسبة اقتراب العيد ان شاء الله. غادي نعطيهم تقريبا ثلاثة ديال الناس اللي غادي نصيفط لهم عطر يعني كهديه، اللي هما محمد، هشام، عبد الحنين. هادو هما اللي كانوا داروا في هاد الشهرين اكبر عدد ديال الطلبيات. المهم الخوت، راه غادي ملي غادي ندخلهم في ال système، يكفي فقط غادي يخلصوا الخلاص اللي هو 35 درهم ديال التوصيل، حيت ما يمكن ليش انا نخلصها مع الاول. وهنيئا لكم بهذا العطور. عبد الحنين، راه صيفط لك la commande اخويا ديالك، واخا مازال عاد غادي يشوفها في هذا الفيديو، راه صيفط. هشام، محمد، ها ال cadeau ديالكم جاي في هذا العيد. غادي تبقى اربعة ديال العطور، هادو حتى هما غادي يكونوا من نصيب اربعة ديال الناس. الشروط شنو هما؟ غادي دير j'aime لهذا الفيديو، غادي تبارطاجي الفيديو مع صحابك، ودير واحد التعليق زوين، والتعليق اللي كان فيه اكبر عدد ديال les likes، يعني غادي نختار ربعه د الناس اللي غادي تكون عندهم les likes زي بزاف، غادي نصيفط لكل واحد فيهم عطر. ولكن التوصيل غادي بطبيعة الحال غادي تخلص التوصيل ملي غادي يوصلك عطر، صافي.